الخرسانة الخفيفة أو اللايت ويت كونكريت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة جديدة من شغل جودة حكاية موقع. النهاردة هنتكلم عن بند لطيف من قبل البند ده كتير جدا جدا دلوقتي في كل المشاريع، وإنك أنت لما بيتوصف عندك بلازا أو روف هتلاقي دايما في بند فوق خرسانة أو فوق البلاطة بتاعت الروف أو فوق البلاطة بتاعت البلازا اسمه لايت ويت كونكريت. التوصيف دايما بيتم غير كل الخرسانة اللي احنا بنوصفها على انها اجهاد، فبتقولوا عايزين اجهاد قد كده. في الحالة دي هتلاقيه بكل بساطة موصف لك الخرسانة على انها وزن معين، مثلا بيقول لك 700 كيلو على المتر مكعب، 800 كيلو على المتر مكعب، 900، 1000، 1200 حسب الرقم اللي هو كاتبه. خلينا دايما عارفين ان الخرسانة الاعتيادية اللي احنا بنشتغل بيها وزنها دايما بيتراوح تقريبا في حدود 2400 كيلو للمتر مكعب، فاحنا بنتكلم على ارقام قليله جدا مقارنه بالخرسانه الستاندر او التقليديه اللي احنا بنشتغلها. بس قبل ما ندخل في تفاصيل ونعرف هي ايه اصلا اللايت ويت، احنا هنقول احنا ليه اصلا بنستخدم اللايت ويت. انت النهارده قدامك حاجه من الاثنين، انت اولا احنا هنستعملها علشان نشكل بيها الميول اللي بتبقى موجوده في الروف، او الميول اللي بتبقى موجوده في البلازا، خصوصا لو عندنا اعمال تشغيل هتكون في البلازا. ففكره ان احنا نحط خرسانه، هنقول خرسانه عاديه فوق الروف او فوق البلازا، فده طبعا احمال، وخصوصا انك انت بتتكلم عن ثيكنس بيتراوح دايما من 10 ل 20 سم. فطبعا ده كله تكلفه تعتبر او هيفرق معانا جدا في الاستراكشر نفسه، تسليح وحجم البلاطه اللي هي اساسا هتشيل البلاطه دي فوق، وكاننا بنشيل بلاطه فوق بلاطه. فهنا بيتم التوجه لللايت ويت كونكريت باعتباره اخف وزنا، فمش بيأثر على الديد لود او مش هيدخلنا في حسابات مختلفه بالنسبه للديد لود اللي بتبقى في الكالكوليشن بتاعت المبنى نفسه. فاللايت ويت احنا كده عرفنا ان احنا استخدامها او الفانكشن الرئيسيه بتاعتها ان احنا بنشكل بيها ميول، زائد ان هي ممتازه جدا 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 في اعمال العزل الحراري. حلو الكلام ده. نروح بقى لانواع اللايت ويت كونكريت. هو اولا ايه اللي بيحصل؟ احنا عشان نقدر ننزل من 2400 كيلو للمتر مكعب نروح لرقم صغير زي ال 1000 ولا ال 1200، يعني بنتكلم في تقريبا في نص الرقم، او ممكن ننزل اقل من كده بتتكلم في 900 و800 كمان. هي الفكره كلها ان احنا بنعمل عمليه عكسيه للمتعارف عليه في الخرسانه. المتعارف عليه في الخرسانه ان احنا دايما بنحاول نعلي الكباستي بتاعت الخرسانه عشان تبقى غير منفذه وعشان تبقى قويه فبنقلل كل الفراغات او بنحاول ننهي كل الفراغات ونقضي عليها تماما، الفراغات اللي بتبقى موجوده جوه الخرسانه زي الهواء المحبوس، زي الهواء، كل اي فراغ ممكن يتشكل جوه الخرسانه في الحاله الطبيعيه احنا بنحاول ننهيه ونقضي عليه تماما. انما في الحاله بتاعتنا دي احنا بنعمل عمليه عكسيه. احنا مبدئيا عايزين اكبر كميه من الهواء او اكبر كميه من المواد الخفيفه تبقى موجوده. هي مبدئيا في الاغلب ما بيبقاش فيها سن، بتبقى عباره عن رمل و- واسمنت طبعا وميه بلس. هنا بقى بلس دي هنرجع للحاجات اللي بتضاف عشان تشكل لنا الحاجه اللي احنا محتاجينها بالوزن اللي احنا محتاجينه. من انواع الاضافات طبعا في انواع كتيره جدا، بس من اشهر انواع الاضافات، بس ده استخدام قديم شويه ممكن انا اكون شخصيا ما حضرتهوش، ان بيتم اضافه ركام خفيف. الركام الخفيف ده ليه انواع كتيره جدا، بس اشهرها الليكا. انا بصراحه ما استخدمتهوش، ما عنديش عنه فكره حقيقيه، بس كل اللي اعرفه عنه ان هو ركام مسامي جدا فبيبقى خفيف جدا. انا ما استخدمتهوش للامانه وما عنديش عنه فكره كافيه، ولكن البنود اللي انا استخدمتها او المواد اللي انا استخدمتها او المحطات استخدمتها في اعمال احنا كنا بنشرف عليها، اشهرهم هي المواد اللي بتكون هواء محبوس بنسب عاليه جوه الخرسانه، بحيث ان المواد دي لما بنضيفها بتعمل على تشكيل فراغات جوه الخرسانه، فقاعات من الهواء. وطبعا كل ما بتزيد فقاعات الهواء دي كل ما بيبقى وزن الخرسانه اخف. في نوع تاني وده الاشهر دلوقتي، وده اللي في الغالب بيتم توصيفه في اغلب المشاريع اللي موجوده في مصر في الوقت الحالي، وهي اضافه كور من البوليسترين. كور البوليسترين دي بيبقى دورها هي عباره عن كوره هتخش هتاخد حيز او هتاخد
هتملى الفراغ، وفي نفس الوقت هي وزنها خفيف جدا. ميزه البوليسترين عن المواد اللي بتشكل الهواء المحبوس او اللي بتزيد من الفراغات بتاعه الهواء جوه الخرسانه، ان البوليسترين بيقدر يطلع لنا معادلات دقيقه حوالين الوزن اللي احنا هنحصل عليه. على عكس لما بنعتمد على فكره فقاعات الهواء اللي جوه الخرسانه، الموضوع اكيد طبعا ليه كالكوليشن وكل حاجه، بس بيبقى التحكم فيه صعب شويه، لان من كيسه للتانيه من حاله للتانيه الموضوع ممكن يختلف معانا. على عكس ما احنا عارفين ان احنا لو ضفنا 20 كيلو 100 كيلو 1000 كيلو من كور البوليسترين، فاحنا خلاص بقينا عارفين ان الكور دي حجمها هتاخد قد كده من حجم الخرسانه، فبالتالي وزنها بقى قد كده، فالموضوع بيبقى سهل جدا في حساباته. تمام. ده بالنسبه احنا ليه بنستخدم اللايت ويت كونكريت. والحاجه اللي بعدها هي ايه انواع اللايت ويت كونكريت، او ايه هي المواد اللي احنا من خلالها بنقدر نحصل على اللايت ويت كونكريت. نروح بقى لحاجه مهمه جدا. اللايت ويت كونكريت بنسبه كبيره جدا جدا ما بيتمش توصيفه من خلال اجهاد معين، بالعكس بيتم توصيفه من خلال الوزن. فبالتالي احنا هنا الموضوع بيختلف تماما. احنا دايما متعودين على الخرسانه اهم حاجه المكعب والاسلامب ودرجه الحراره، المكعب والاسلامب ودرجه الحراره. النهارده الاختبار الرئيسي بتاعنا مش هيكون اختبار تكسير المكعبات، ده في حاله ان هي مش متوصفه كاجهاد. ولما بيبقى متوصفه اجهاد في الاغلب بيبقى، يعني انا اقصى اجهاد شفت ليها كان بيبقى 200، اللي هو تقريبا ما يعادل الخرسانه العاديه. ولكن خلينا نتكلم عن ال الاختبار الاهم او الحاله الرئيسيه اللي احنا بنتكلم عليها، وهي ان مفيش اي توصيف للاجهاد. بما ان مفيش اي توصيف للاجهاد، فاحنا الحاجه الوحيده اللي احنا محتاجينها من الخرسانه اللي قدامنا دي هي الوزن. طب عشان نعرف الوزن، ايه الاختبار المهم اللي احنا هنعمله في الموقع عشان نعرفه؟ الاختبار ده عباره عن ان احنا هنجيب مخبار او هنجيب اي حاجه تكون حجمها معلوم، زي مثلا مخبار مدرج. فاحنا عارفين المخبار ده هيشيل قد كده. تمام. فمن خلال ما عرفنا ان المخبار ده هيشيل الساعه الفلانيه، بنملى المخبار ده بالخرسانه. وبمعلوميه الحجم اللي معانا، ومن خلال ان احنا هنوزن المخبار ده بعد ما نملاه بالخرسانه، هنقدر نحدد الحجم اللي قدامنا. وزن الخرسانه اللي احنا قسناه هنقدر نطلع وزن المتر مكعب من الخرسانه. فمجرد ما هنعرف الوزن المتر مكعب من الخرسانه، هيبقى هي دي معدلات القبول والرفض. بحيث ان احنا لو شغالين على خرسانه خفيفه مثلا 900 كيلو على المتر مكعب، فخلاص احنا عارفين اكيد بيبقى في توليرنس بلس اور ماينس حسب المواصفه اللي انت شغال عليها، بس عارفين ان احنا جوه جوه التوليرنس اللي احنا شغالين بيها. لان هو ده الاختبار الاهم بالنسبه لنا في الحاله دي. مفيش اختبار تكسير، ولو في اختبار تكسير لو هي توصفت عندك باجهاد قد كده مع وزن قد كده، خلاص ففي الحاله دي برضه هتاخد مكعب. حاجه مهمه جدا جدا، الخرسانه الخفيفه ما بتتهزش، لان احنا لو هي خفيفه عن طريق الاضافات اللي بتزود الهواء المحبوس، فاحنا في الحاله دي مجرد ما نهز فاحنا بنقفل المسامات اللي احنا اصلا عايزينها تتشكل. ولو هي باضافه البوليسترين او الفل الابيض، ففي الحاله دي احنا هيحصل ان الفل هيقوم على وش الخرسانه، فهيفقد التجانس اللي احنا كنا شغالين عليه على اساس ان هو كان يحصل تجانس. يبقى هنا مهندس الجودة دوره هي متابعة عملية الاختبار أو الإشراف على عملية الاختبار للتأكد من إن الخرسانة حققت الوزن اللي احنا المفروض بنشتغل بيه، أو اللي المواصفة والمقايسة بتنص عليه. يتأكد إن محدش يستخدم هزاز عشان ما يبوظش الخرسانة أو ما يبوظش الفانكشن الرئيسية اللي احنا بنصب علشانها الخرسانة. وحاجة مهمة جدا، بيتأكد إن الأوتار اتعملت واتسلمت عشان هي هتبقى جزء من الريكوست اللي هيقدمه، لأن الغرض من الموضوع ده كله إن إحنا أصلا بنعمل خرسانة ميول. فريكوست أو الأي آر الخاص بالمساحة هيبقى مهم جدا جدا معانا، طبعا بالإضافة للريليز اللي إحنا بنعمله في كل الأحوال، سواء كان في أعمال ام اي بي أو مفيش، لازم الكل يخلي طرفه. في نقطتين كده مهمين هنتكلم عليهم. دي بقى خبرة موقعية، يعني اللي احنا قلناه ده كان الحاجات اللي بالورقة والقلم. طب في الخبرة الموقعية، ممكن تكون الخرسانة اللي احنا بندعمها بالهواء المحبوس دي صعب التحكم فيها، ان احنا نوصل للفراغات او للوزن اللي احنا بنطمح له. ولكن انا ما واجهتنيش منها مشاكل على المدى الطويل. انما الحاجة اللي واجهتني فيها مشكلة هي الخرسانة الخفيفة اللي بالبوليسترين. ايه اللي بيحصل؟ اللي بيحصل ان دايما فوق اي لايت ويت كونكريت في الاغلب هيبقى موجود ممبرين. احنا بنتكلم على روف او بنتكلم على بلازا، فهيبقى يا اما ممبرين
يا اما اي بي دي ام. اي بي دي ام استخدامه اقل شويه، ده بيستخدم في الحاجات اللي المفروض تبقى نان روتس على اساس الجذور بتاعت الشجر وكده. الاستخدام ده قليل لان المنتج ده مش مصري، في الغالب منتج مستورد، فاحنا دايما بنستخدم ممبرين. طبعا كلنا عارفين ان الممبرين طريقه الاوفرلاب بتاعته بتبقى عن طريق المشبول. فاللي بيحصل عادة، وده شيء يعني أعتقد يحتاج دراسة من المستشارين المصريين أو المستشارين اللي في المشاريع المصرية اللي دايما بيوصفوا البند ده، إن إحنا بمجرد ما بنستخدم المشبوري وبنسخن على الممبرين، البيتزاتي أو البيتس اللي بتبقى موجودة جوه الخرسانة بتسيح وبتعمل دخانة سوداء أو دخان أسود بيطلع منها. فبنحاول إن إحنا إيه دايما الشغل في النقطة دي، أو لما بنبقى شغالين على اللايت ويت اللي بالطريقة دي، بنحاول قدر الامكان ان احنا ايه نشتغل على الهادي مع البشموري عشان ما نسببش دخان كتير، او ما تحسش ان اللايت ويت اساسا بتولع من السخونيه اللي بتحصل. دي نقطتين كده ايه يعني من خلال الخبره. وفي نقطه مهمه جدا جدا دايما هتواجهنا، بس دي مش هتواجهني انا كمهندس جوده، دي في الاغلب بتواجه زميلي اللي في التنفيذ، وهي ان التكييف عمره ما هيطلع مع مظبوط. انا مش هتكلم على النقطه دي كتير، ولكن دي حقيقة وسر من أسرار المحطات اللي مش بيقولوه لحد. لعلمك أنت مهما خدت ديزاين ميكس أو ديزاين ميكس وحاولت تعملها بنفسك، مثلا لو أنت عندك محطة، عمر الديزاين ميكس ما هتطلع حقيقية. مستحيل تحقق لك الوزن اللي مكتوب في الورق، لأن هم ليهم تركاتهم وليهم ألعابهم. في محطات بتحتكر الموضوع ده يعني كنولج عشان المبيعات بتاعتهم وكده. على العموم احنا مش هنتدخل في التفاصيل دي، يعني كل واحد وليه رزقه وليه تريكاته. حاولت اتكلم بايجاز قدر المستطاع. يا رب اكون قدمت اي حاجه جديده. ان شاء الله هتلاقوا على قناه التليجرام كذا ديزاين ميكس لللايت ويت كونكريت ممكن تسترشدوا بيها في شغلكم. لو في اي سؤال ممكن توجهوه ليا، سواء هنا في الكومنتات، سواء على جروب التليجرام، سواء على الجروب بتاع الفيسبوك. ما تنسوش تشتركوا في القناة، ما تنسوش تتابعوني على فيسبوك وعلى لينكدين. بعتذر ان انا اتأخرت كتير في الحلقات لظروف كتيرة جدا. مش هننسى في الاخر ندعي لاخواتنا وندعي لكل المستضعفين في الارض ربنا ينصرهم. وبس كده. انا محمد الدرملي، وده برنامج شغل جودة، سلسلة حكاية موقع.